اهلا البنات، اهلا الزينات الفحلات، واش راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحة جيدة. صلوا على حبيب الله، صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على كلامكم الزين، تشجيعكم وحبكم ليا، حتى انا نحبكم ياسر. خلاها طاس ونموت عليكم. البنات اللي جاو جدد مرحبا بكم، ان شاء الله محتوى القناة يعجبكم ونكون دائما في المستوى. ما تنسونيش بال like وال commentaire. اليوم نضت شوية tôt، يعني جوية 7:30 هكاكا. ماشي نضت parce que شبعت نوم، وماشي نضت parce que حبيت نوض. صراحة نوضتني بنتي، تنوض من النوم وتجي directement elle s'allonge قدامي وتهز التليفون ويبدا ذاك التليفون يصوني فوق راسي. ال problème البنات عييت صحتها بكل الطرق، بالعياط، بالبسالة، نحي لها la couverture، نطفي، المهم كل حاجة نديرها معاها لا، لازم تقعد فوق راسي حتى تنوضني وعاد تتهنى. المهم نوض شربت دوايا comme tous les jours، درت هكا شوية في الدار. كي نقول لكم درت ما درت والو، درت برك باش نشوف واش راح ندير واش ما نديرش. finalement ما درت والو، ما غسلت قش، j'ai rien fait parce que كيما على بالكم كاين تقييم مكتسبات dimanche و c'est un nouveau truc، يعني ماناش مولفين عليه، ما على بالناش comment ça se passe، مع انه يعني ماهوش noté ولا ماهوش مصيري كيما قلت لكم déjà، mais تلقى روحك شغل stressée. D'un côté je me dis كي نشوف روحي stressée نقول يا اخي ماشي حاجة مصيرية، اللي جابتها فيها جابتها وفرات، ما جابتش une bonne note ce n'est pas la fin du monde. ومن بعد نقنع روحي شوية ونعاود نرجع نخمم. هاكم على بالكم الانسان déjà اللي عنده التوسويس. Donc درت شوية في الدار، وجدت لهم quelques exercices، وجدت واش راح نحفظهم et tout. ومن بعد جوية 10:30 قلت نروح ندير كسره معجونه، هذاك هو فات التسويعه على الدواء اللي شربته، نشرب حليبي وندير لهم le petit déjeuner. Bien sûr كنت عطيتهم على 7:30 هكاك، عطيتها هي jus fraise وهو Candia chocolat avec des cookies et tout، قلت يفطروا فطور كيما يحبوه هما. هي رحت درت الكسرة. بزاف منكم يقولوا لي كسرتك جربناها وجاتنا تهبل، قداش نفرح، vous pouvez pas imaginer. Donc البنات اليوم انا ما درتش كاس ونص، درت زوز كيسان بالكاس هذا الكبير، جاوني زوز خبزات سوا سوا. درت زوز كيسان سميد، درت الربع كاس تاع الكاس هذا زيت، زوج مغارف صغيرونين ملح. انا toujours الملح نكيل على حساب الكيسان، صافي الا كاين 6 كيسان سميد ندير 6 مغارف ملح. وهنا كيعود الكاس تاعكم كبير المغرفه تاع الملح تكون شوية زايدة، تعود الكاس تاعكم صغير المغرفه تاع الملح تكون شوية ناقصه. Et toujours يجيني الملح هذاك هو، يعني لا ناقص لا زايد الحمد لله. Une grande cuillère تاع سكر، une petite cuillère تاع la levure تاع الخبز، وواحدة levure chimique. حطيت الزيت ومن بعد تفكرت بكري بكري البنات كي نديروا الكسرة معجونه قداش نقعدوا نبسو فيها. قالت لي واحدة هذيك المرة حتى الكسرة تعجنيها في ال pétrin تفنين، قلت لك يعني الحاجة الوحيدة اللي ما قستيهاش انه التفنين دخلتيه في ال pétrin، او مشو الفنيان اللي يعجن في ال pétrin، او l'intelligent اللي يعجن في ال pétrin، و l'intelligent يدير في l'hachoir، و l'intelligent يشري lave-vaisselle يغسل بها، و l'intelligent تكون عنده l'aspirateur، و l'intelligent اللي ما يتعبش روحه، و l'intelligent اللي ما يضرش صحته، هذاك هو l'intelligent. اما هذيك اللي تحب تنعت روحها حادقه لراجلها زعما comme quoi باش يحطها فوق راسه، ولا عزوزتها باش تفرح بها وتحطها فوق راسها وتقول للناس عندي عروسه فحله، ولولادها وللجيران، وهذيك والله n'est pas intelligente، هذيك juste ناقصه شوية عقل، parce que en fin de compte البنات ماشي راح تربح والو، راح تخسر juste صحتها. Donc حافظوا على صحتكم و arrêtez ما تخموا، parce que هذا التخمام البنات والله يقولوا لي في التعليقات بزاف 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 من الناس يخموه، تاع انهم يجيو على صحتهم وعلى روحهم وعلى وقتهم وعلى ذيك pour satisfaire d'autres personnes، يعني عزوزتك ولا راجلك ولا جارك ولا جارتك ولا سلافاتك ولا. يا اختي moi je me satisfais moi-même، كل حاجة تنقص عليا تعب نديرها، وكل حاجة تنقص عليا مرض نديرها. واللي يحب يقول فنيانه يا اختي يقول فنيانه من الغدوه، حتى كيما قالت ماما حتى يقول fixe، يقول اي فنيانه وفنيانه وافتخر. Donc البنات بكري نشفى الكسرة كنا نبسوها، نحطوا هذاك الزيت الاول ونقعدوا نبسو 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 ندخلو في هي ما نكذبوش على بعضنا، y a pas mieux que الكسرة هذيك تجي très très bonne. Mais حتى هذه يا اختي كاش يقولوا تفيدو. تحل مشاكل وتحل شهوة وكلش، ودقيقة توجد. Donc انا حطيت الزيت، بسستها هكا 2 3 secondes، ومن بعد حطيت الماء البنات، بليتها شوية طرية parce que كانت شوية تاعها على ال pétrin، وحطيتها لل pétrin، ضرب ضربه ولا زوز فيها هكاك هذاك ال pétrin، وقسمتها. هنا جبت الكرتونه هذه اللي دير فيها ma belle-sœur toujours الكسره، كي دير فيها السميد ولا دير فيها السفنج ولا، كرتونة هذه البنات تشرب الزيت على الكيف. كرتونة دويش اعق وبعق والاخر. دي الكرتونه دير فيها ma belle-sœur، déjà مستعملتها 70,000 خطره وش اسمه، الحوايج هذو تاع الكسرة et tout. Donc هنا قسمتها en deux، والكرتونه تشرب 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 الزيت incroyable. قسمتها en deux، درت شوية سميد، درك تشوفوا هذاك تاع ماما، درت شوية سميد من الفوق، شوية سميد من التحت، باش الكسرة هذيك تجي فيها تحب ريشه كيما تقول ماما، تجي croquante هكا واحد الزي. وحطيت الطاجين، حطيت الطاجين تاعي يسخن de l'autre côté باش نبدا نطيب الكسره، الطاجين تاع الحديد bien sûr البنات. وقلت نسخن شوية حليب، نشرب شوية انا حليب. انا الحليب des fois تنفح لي عليه ويجيني بنين يسخف ونشربه avec plaisir، و des fois البنات نسخنو والله كيما نحطو، كيما نصوره لكم، كيما نخليه، يعني من مسوش بتاتا. هنا الكسرة تاعي كيما راكم تشوفوها طرية شويه. هي الكسرة البنات كل ما تجي يابسة كل ما تجي خير، يعني اللي عندها الخاطر وعندها الاخر ديرها يابسة خير وخير. اللي ما عندهاش الخاطر وتحب تكعور وتعطي اللور، المهم العور، المهم تقضي غرض، ديرها شوية طريه. قلت لكم البنات la recette انا اللي مولفه نديرها: 6 كيسان سميد، 6 مغارف صغار ملح، une grande cuillère تاع سكر، une petite cuillère تاع خميره تاع الخبز، واحدة levure chimique، و6 كيسان تاع السميد هذوك. ندير معاهم نص كاس زيت كي نحبها مبسه، كي نحبها ناقصه شوية بسوس باش ناكل بها ندير ربع كاس زيت، والما bien sûr. قلت لكم لا حبيتو كسرتكم تجيكم كاطو ديروها يابسه، تجيكم خير وخير وخير وخير. هذه هي la recette اللي معتمدة عليها، ما تنور لك الكسرة، يعني ما دير لك النبولات هذوكا، ما تقلقك، ما rien du tout، يعني تهبل تهبل تهبل. اما الدراري دائما نقول لكم بلي ما يحبوش، واش يقولوا له، ما يحبوش البنات الحليب صباح. من الاحسن surtout le week-end يحبوا tout ce qui est salé، donc قلت ندير لهم ال salé يا اختي، مادام يحبوا ال salé وعلاش لا. Belle-sœur كانت راحت الجنازة الصباح، donc كي نوض déjà لقيتها موجده، هذاك مغطيه ب le torchon البنات، هذاك كسكسي، موجده الكسكسي لتما، وجبدت الفول من ال congélateur، parce que الايامات اللي فاتو كانت درت une grande quantité تاع الفول اللي كانت نحاتو من le champ. Donc هكا كي تعود مزروبه ولا الاخر تجبد الفول هذاك وتحطو غير يس décongèle ودير معاه كسكسي اللي تكون ردماتو. Toujours كي نقول ردماتو يقول qu'est-ce que ça veut dire ردماتو؟ ردماتو البنات ça veut dire دارت له الماء. شتي كي تفوري الكسكسي وتحطيه وديري له الماء، هذاك هو الرديم. حنا نقولوا له، كل واحد واش يقول له en tous les cas، mais حنا نقولوا الرديم. و bien sûr عبالكم البنات ساعات تخلط لي الهضرة وتروح لي وفمي يولي ثقيل ولساني كيما تقول ماما يتحثرب، سبحان الله سبحان الله سبحان الله. قلت لكم bien sûr البنات، كيما نقول لكم à chaque fois، الكسكس كي يعود ثم مقفول ماشي كيما ما تفوريش وكيما كي تفوريه للكسكسي ب la sauce، يعني يكون ثم مقفول. Bien sûr هذو للناس اللي يعرفوا، انا ma belle-sœur elle est professionnelle في الكسكس. كي يكون البنات ثم مقفول لازم يتردم مليح، يعني يتشمخ bien بالماء، باش كي تزيدي له الخضرة هذيك وتدهنيه بالزيت et tout يجيك طري، يعني كي تاكليه ما يقعدش يابس يتغزغز في فمك، فهمتوا؟ اما كي يكون فيه la sauce bien sûr تخليه شوية يابس باش كي تزيدي له la sauce هذيك يشرب la sauce، يعني ما يخرجلكش، parce que سامحوني البنات، parce que كاين des fois شتي كي تروحي عرس ولا هكا يسربيو لك الكسكسي ويجيو يسقيو لك هذاك الكسكسي، الماء يخرج منه من، donc ما يجيش بنين الكسكسي. على هذيك البنات كي يعود كسكس تاع la sauce toujours الكسكسي تاعكم خليوه يابس شويه. المهم هذه c'est une astuce اللي ما كنتش نعرفها، على كل حال علمتها لي ma belle-sœur وعلمتها لكم حتى انا ولا بارطاجيتها معكم bien sûr. حطيت قهيوه تسخن وحطيت لهيه شوية حليب، راح نحط شوية حليب يسخن. انا ندير لكم في المونتاج البنات، وجاني commentaire sur انستغرام على la publicité et tout، mais incroyable الناس كيفاش مراض البنات. انا je fais pas beaucoup de publicité، يعني يتعدوا على الاصابع les publicités اللي درت. Surtout les publicités payantes، نهضروا الصراحه، يتعدوا vraiment على يد وحده بالك. Toujours les publicités اللي نديرهم، c'est des publicités اللي نديرهم محبة خاطر، des publicités اللي نديرهم العباد يسحقوا يتعاونوا. C'est ça le but تاع les publicités، mais c'est rare وين ندير une publicité payante. انا ما فهمتش الناس وين هو مشكلهم مع la publicité. يا اختي، la publicité، elle t'intéresse pas، tu veux pas acheter هذاك le produit، tu veux pas acheter هذيك الحاجه et tout، ça s'arrête là. وعلاش تدخلي les messages publicité، publicité؟ ايه هي après publicité، انت بالذات اللي راكي تكتبي في ال message، والله العظيم البنات elle n'a pas juste l'opportunité ولا le moyen باش دير la publicité. تالي هذيك هي اللي ما تحبش تعود pub ورا pub ورا pub ورا pub. C'est vrai، je suis d'accord avec vous البنات، مش مليحه la publicité ياسر ياسر، يولي un contenu publicitaire et c'est pas bien، نتوما تقلقوا. والله والو، اللي قلبها كبير والله ما تقلق. اللي قلبها كبير وعلى بالها بيا درت publicité تفرح لي، تقول لك خلينا ريمان هاي دارت publicité، قاعده تطلع بها، قاعده هك، قاعده هك، تفرح لي من قلبها خالصا. اما هذيك المدود قلبها، المسوس قلبها، هذيك هي اللي تقعد تعس لك publicité اللي درتها قد خلصتي فيها وقداه درتي فيها. واش راح نقول لكم؟ ربي ان شاء الله يهدي النفوس، وربي ان شاء الله يهدي لكم قلوبكم، خاطر خلي برك نسكت. ها اسكتي يا نريمان، اسكتي يا نريمان، هاني سكت. اما بالنسبه للبنات اللي سقسيو عليا على واش فات عليا et tout، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله يا البنات غير الدعاء يبدل حوايج ياسر. شكرا اللي دعيتولي من قلبكم، ربي يحفظكم ان شاء الله ويخليكم ليا. الحمد لله كاين تحسن، كاين une amélioration. كيما قلت لكم، maintenant je peux pas parler، mais ان شاء الله نحكي لكم. Mais le plus important، c'est que كاين تحسن، كاين une amélioration في الصحه، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. وعلى بالكم انا ماني تاع فيلمات، ماني تاع سيناريوهات، ماني تاع حكايات، ماني تاع والو البنات. C'est كيما تقول ماما، طق في الطبق. الا كنت مليحه كنت مليحه، ما كنتش مليحه ما كنتش مليحه. الله غالب، tout le monde passe par des périodes difficiles، tout le monde passe par des périodes de faiblesse، surtout في الوقت اللي رانا فيه، tellement كلش ولا واعر. قد ما ولا كاين حوايج ياسر ياسر، قد ما كلش ولا واعر. سبحان الله يا ربي. ربي ان شاء الله يخفف عليا ويخفف عليكم، وربي ان شاء الله يرزقني ويرزقكم، وربي ان شاء الله يعطيني ما نتمنى ويعطيكم ما تتمناو، et le plus important يعطينا ويعطيكم على قد القلب، c'est ça le plus important. المهم، واش كنت حنقول لكم تاني؟ ما تنسونيش من الدعاء. اني قلت لكم كاينه une amélioration، الحمد لله يا ربي، mais l'essentiel toujours تفكروا خويتكم بالدعاء وقولوا ربي ان شاء الله يناولها ما في بالها، وربي ان شاء الله يمد الصحه للي ناقصت له. هذا واش نقدر نقول لكم. والله يا البنات، والله العظيم الابتلاء الوحيد اللي يقدر يصيب الانسان وابتلاء ما عندوش حل هو الصحه. Autre chose كلش عندها الواحد شو اسمه، عندها مخرج. الدراهم عندهم مخرج، عري على دراعك وخدمي. المشاكل عندهم مخرج، كوني قوية وكوني فحلة وكوني قدها برك وعندها مخرج. وش اسمه، قراية les enfants عندها مخرج. المهم كل حاجة في الدنيا عندها مخرج، mais الصحة يا البنات ايا خساري. وكي تروح الصحة وش يصرى في البنادم؟ وش يصرى في البنادم؟ وش يصرى فيه؟ تروح الصحة، تروح معاه ال physique ويروح معاها ال moral ويروح معاها كلش. الحمد لله يا ربي. يا ربي ما تحرمناش من الصحة، يا ربي ما تحرمناش من الصحة، ليا وليكم البنات. هذا واش نقدر نقول لكم. ربي يجعل الشفاء للناس كل يا ربي. Donc هنا البنات قصيت un concombre. ال concombre باش تعرفوه جديد، toujours شوفوا هذاك الخيط تاعو اللي الفوق يكون اخضر البنات، باش يجيكم بنين و croquant كل شيء. Ces derniers temps وليت نموت على ال concombre، même في الساندويتش نحبو خلا خلاه. ودرت لولدي deux œufs، درت لهم فوقو ال gruyère، يموت عليه كي يعود هكاكا، شويه la tomate. كان عندي un morceau de poulet fumé، donc قصيته en petits morceaux. هذاك le poulet fumé قسمته لهم entre les deux. بنتي elle aime pas la tomate. يا اختي كانت تموت على الطماطم، ces derniers temps ولات elle supporte pas carrément الطماطم. يعني تحطيها لها في اي حاجه تلقاها، في ساندويتش، في ماكله، في plat، في صحن، في بيتزا. لا لا لا، بيتزا تحبها فيها الطماطم، ما فهمتش كيفاش تحب la tomate في البيتزا وما تحبش الفرomage. فكرتوني في البيتزا، وقيلا غدوه ندير لهم واش من بيتزا carrée غدوه. يرحم باباكم قولوا لي واش من بيتزا carrée مع تقييم المكتسبات هذو. والله العظيم. En plus les compositions نتوما وقتاش البنات؟ حنا le 21 ان شاء الله، هما قالك le 22 وقيلا le 21. صافي رانا عقبها. Même les matières هذوك تاع الحفاظه j'essaie le maximum نحي لهم le maximum au moins الواحد فيهم باش la période هذيك des compositions نقدر نحكم deuxième. يعني البنات صراحة القراية عييت نلقى une méthode اللي نقريهم هكا بها في مع بعضهم وما نتعبش. La seule chose اللي نقدر نقولها لكم باللي علموا ولادكم يعتمدوا على نفسهم. انا البنات عندي les deux extrêmes، بنتي والفت نحفظ معاها، والفت نقعد معاها، والفت نحملها نحكم لها ال cahier et tout. ولدي مسكين tellement que هي j'étais occupée avec elle والف عول على روحو quoi. Donc ces derniers temps j'ai remarqué بلي يقدر يحفظ وحده. راني d'un côté غيظني، mais d'un autre côté نقول خلي يعول على روحو au moins في les matières تاع الحفاظه، parce que تاني هي تحب نحفظ معها، هو كون ما يشوفش الورقة وما يشوفش les mots ما يقراهمش هو وحده، impossible يحفظهم الحاجة هذيك. Donc عندي les deux extrêmes، معليش، c'est heureusement les deux extrêmes، sinon خسار. انا قصيت الخبزة هذه كيما كانت قصها جداتي، ربي ان شاء الله يعطيها في يطول لها في عمرها ويعطيها صحيحتها. بكري كي طيب الكسرة الاولى جدك تعطيها بيدها هكا تقصها وتمدها لنا كل بيناتنا وناكلوها، قداش تجي بنينه هذيك الكسره، surtout كي نكونوا ياسر في دار جداتي البنات ونبداو حابين غير نتقاسموها هذيك الخبزة الاولى. واش نقول لكم، بنه لا تعوض، تجي تهبل. Même كسرتي تاع اليوم جات تهبل، ماشي كيما تاع جداتي، mais جات تهبل تهبل تهبل. هنا عطيت لولدي هو الاول راح ياكل، ومن بعد درت l'assiette تاع بنتي، قالت لي un seul œuf، donc درت لها عظمه واحده، شوية concombre، شوية هذاك، شوية تاع الكسره. وحتى الكسرة والله ما كلاتها، كلات غير الحوايج الاخرين، والله يجعل البركه. ومن بعد البنات عييت فيهم، جعت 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 وما جاوش حتى ل6 تاع العشيه. صافي هذا هو كان غداهم وكان فطورهم تاع الصباح. على 6 تاع العشية عاود طيبت سباغيتي، هذاك هو كان عشان درنا سباغيتي، جات بنينه تهبل تهبل تهبل، تستاهل بؤكم قالهاش المصري. وهذاك هو كان عشانا والحمد لله، والله يجعل البركة عليا وعليكم ان شاء الله. ان شاء الله فيديو اليوم كان ظريف خفيف على قلوبكم، ما درت rien de spécial، donc je voulais juste partager معاكم نهاري، je voulais juste parler un petit peu معاكم، تنحى لي الغمة وتتنحى لكم حتى كنت غم. نحبكم ياسر ياسر ونتلاقاو في الفيديو الجاي، bye.